الفواكه اللي ب 30 واللي ب 20 صارن ب 1000 دينار بس. واول شيء راح ابديها بالبابايا، وهاي اسمها فاكهة المانجوستين، وهاي الجرانديلا تصير حامضه حلوة، هاي فاكهة النجمة همينه ب1000، التوت البري، وهاي يصيحوا لها الليتشي. انا راح اجربها هي والقشر، كيف طعم الفراوله؟ قول. يعني فراوله لو مانجا. اطيب منهن اثنين. هذا الجزر الياباني كلش مفيد لاهل الدايت، اناناس بطعم المانجا. رقع السكين ب1000. يابا الكرز البلجيكي ابو ال20 ب1000 بس، التمر هند الحلو الحامض ابو ال20 همينه ب1000. هسه انا راح اجرب الحرنكش، رهيب حامض حلو. وهذا نبق البصره الشكر، انتم هم شايفين نبقايه بهالحجم هذا. حلاوة نهر خوز هي والشايب مالتها ب1000 بس. جوز هند طبيعي ومقشر ب1000. هاي مال المثقفين، هاي مو بس مال المثقفين. لا رجعها، لا. نقدر ناكلها انا وياك. لا لا، الطبقة المخمليه. لا، الطعم مالته يصير شلون العنب. واحسن ما تشتري هاي الفواكه ب 20 وب 30، هذني ب 1000 دينار بس، ومناسبة لكل الطبقات، واي واحد يقدر يجربها هو وعائلته. وعنوان بسطيه هذا الشاب صاير بالاعظميه بشارع الضباط مقابيل لقمة.